المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. منهاجه الدرسي ممتاز له عن كل نهج في مدارس يحصل. ونقاشه فنصوصه من درسه في فصله تفسير آي يسأل. سنن النبي أضافها لشروحها قد خصت الأوقات فيها تحلل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. وهناك تعليم الخطابة دأبه في درسه التمثيل أيضا يشمل. إقدامه العربي ينمي ذوق من يأتي إليه مرة أو يقبل. يطلي لسان الطالبين بصبغه وبه البيان عذوبة يتسلسل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. وهناك في دوراته أقلامهم بالعلم والتثقيف حقا تثقل.